إذا إن شاء الله نكملو لا دوزيام بارتي كونسيرنون لي زيكواسيون، ونكملو اش في لو ميم كور اللي هو لي راسين كاري. الوغ لي زيكواسيون ا او كاري ايكال بي او كاري اي ا او كاري ايكال بي، دونك هما اللي غيكونوا في هاد لا دوزيام ولا تخوازيام. ولكن لاحظ معايا في لا بروميير غناخدو اش، غناخدو واحد لا ديفينيسيون اللي كنا ديجا خدمنا بها فين في لا بارتي 1. الوغ لا راسين دو ا ايكال كوا، تبع معايا مزيان. هنا عندي ان نومبر اللي هو اون راسين كاري، دونك هنا الا بغيت باغ اكزومبل الا بغيت نحيد هاد لو راسين كاري كنمشي بواحد لا مانيير ديال انني اش، ديال انني كناخد لو تو على بويسونس 2. ملي كناخد لو تو على بويسونس 2 كيولي عندي لو نومبر لا راسين دو ا لو تو على بويسونس 2. هنا في هاد لو كا كاينه واحد لا غولاسيون غير من لي نون. ها تسمع لا راسين كاري، وهنا اش عندي كتسمى لو كاري. الوغ كاينه غولاسيون بيناتهم، دونك في هاد لو كا كيمشي لي الراسين مع الكاري وكتبقى عندي ايكال ا. افيك هاد لو ا خاص يكون ان نومبر اللي هو بوزيتيف او ايكال 0. واضح؟ كذلك لاحظ معايا هنا شنو كاين. ناخذ واحد ليكزامبل، باغ اكزومبل لا راسين دو 2. الوغ هاد لو نومبر الا بغيت نحيد لي لا راسين، الوغ غناخد لو تو على بويسونس 2 وغيمشي لا راسين مع لو كاري وغيبقى عندي اش ايكالا 2. واضح؟ كذلك لاحظ معايا لا دوزيام شنو عندي ا او كاري ايكالا بي او كاري. دونك في هاد لو كا انا ما باغيش نحيد لا راسين، لا اشنو باغي نحيد؟ باغي نحيد لو كاري، يعني غنمشي اش، غنمشي واحد لا مانيير اللي هي انفيرسيبل يعني عكسيه. واضح؟ لاحظ معايا مزيان. كاين اللي غادي يجي عندك واحد لافوت اللي هو غراف كيديروه بزاف ديال التلاميذ، كيجي باغ اكزومبل ياك كيلقى ا او كاري ايكال بي او كاري. اشنو كيجي يدير؟ كيجي هو داكشي اللي عارف شنو هو، انه الا بغى يحيد لو كاري اشنو كيجي؟ كيدير اش؟ كيدير لا راسين. وإلا خديتنا لا راسين دو ميم غناخد في لوطخ كوتي لا راسين. الوغ كيمشي الراسين مع الكاري كتبقى عندي ا، وكيمشي لي كذلك اش الكاري مع لا راسين وكتبقى عندي بي. ولكن واش هادشي اللي خدمنا به هنا هو الصحيح؟ واش نيت ا خاصو يكون ايكال بي باش يكون ا على بويسونس 2 ايكال بي على بويسونس 2؟ لا. علاش؟ هنا يقدر يكون ا ايكال موان بي. الا خديت ا ايكال موان بي وخديت موان بي لو تو على بويسونس 2 غتعطيني او سي اش تي غتعطيني بي على بويسونس 2. دونك هذا واحد لافوت اللي هو غراف كيديروه التلاميذ. واضح؟ حتى انا كذلك بنفس الطريقه كيجي اش كيلقى ا او كاري ايكال بي. شنو كيجي يدير؟ كيجي انترودوي لا راسين في هذا الكوتي وفي لوطخ كوتي، كيمشي لي لا راسين مع لو كاري ويبقى عنده ا ايكال كوا ا ايكال لا راسين دو بي، وتيقول لك ها هي لا فالور دو ا. وكذلك هنا اش حتى هنا عندي اون فوت. واضح؟ الوغ كيفاش يمكن لي نخدم باغ اكزومبل بحال هاد لي زيكزارسيس ملي كيقول لي مثلا ديتيرميني لي فالور دو ا في هاد ليكزومبل وفي هاد ليكزومبل. دونك اول حاجه لاحظ معايا شنو كنمشي ندير. اول حاجه لاحظ معايا عندي ا او كاري ايكال بي او كاري. غناخذ واحد ليكزومبل اللي هو سامبل، غناخذ باغ اكزومبل ا او كاري ايكال 9. واضح؟ الوغ انا عندي بي او كاري 9 هو واحد لو كاري اللي هو بارفي اللي كنا عارفينه. عندي 9 ايكال كوا؟ ايكال 3 على بويسونس 2. دونك غنجي غتولي عندي ا على بويسونس 2 ايكال 3 على بويسونس 2. اشنو كنمشي ندير؟ لاحظ معايا كناخد هاد 3 على بويسونس 2 وكنجيبها لوطخ كوتي كتولي عندي ا او كاري موان 3 او كاري ايكال 0. لاحظ معايا هاد ليكريتور ما كتبانش لك انها سو فورم دو ليدونتيتي روماركابل نيميرو 3 اللي هي ا او كاري موان بي او كاري. الوغ شنو غنمشي ناخد؟ غنمشي ناخد لا فاكتوريزاسيون ديالها اللي هي ا موان 3 فاكتور دو ا بلس 3 لو تو ايكال 0. واضح؟
الوغ شنو عندي واحد ليكواسيون اللي هي سامبل، عندي لو برودوي ايكال زيرو. الوغ شنو كندير ملي يكون عندي لو برودوي ايكال زيرو؟ كناخد لو بروميير فاكتور ا موان 3 ايكال زيرو و ا بلس 3 ايكال زيرو. الوغ ا ايكال كوا؟ ايكال بلس 3 و ا ايكال كوا؟ ايكال موان 3. دونك انت اشنو غيبان لك هنا؟ انه لاحظ معايا شحال من فالور عند ا، كتكون عند ا دو فالور. هنا شحال لقيت اون فالور اللي هي ا ايكال بي، ولكن واش صحيح لا؟ علاش كيكون عندي دو فالور اللي كيكون عندي لان بوزيتيف ولوطخ نيجاتيف؟ واضح. الوغ هنا عندي بلس 3 وفي لوطخ عندي موان 3. واضحه هاد لا مانيير ياك؟ في التروازيام كا لاحظ معايا كيفاش كنخدم. عندي ا او كاري ايكال بي. خلينا ناخذ واحد ليكزومبل باش كلشي يبان واضح. ا او كاري باغ اكزومبل ا او كاري ايكال باغ اكزومبل ناخذو 5. يلا ناخذو 5. الوغ 5 ني با ان كاري بارفي. الوغ 5 ما غنقدرش نردو سو فورم دان نومبر على بويسونس 2. لا، في هاد لو كور بالضبط ولا اش ولا بوسيبل عندي انني نرد 5 سو فورم دان نومبر على بويسونس 2، ولكن هذاك النومبر شكون هو؟ سي اون راسين كاري. غيكون واحد لو نومبر اللي هو راسين كاري. كيفاش؟ لاحظ معايا مزيان. الا خديت باغ اكزومبل 4 6 8 10 هاد لي نومبر، لاحظ معايا 4 هو واحد لو نومبر اللي كنسميه ان كاري بارفي. علاش؟ كنقدر نكتبو على شكل ان نومبر على بويسونس 2. واضح. ولكن 6 و 8 و 10 ما نقدرش نكتبهم سو فورم دان نومبر على بويسونس 2، ولكن بلي راسين كاري غيولي بوسيبل انني نكتبهم اش سو فورم دي نومبر اللي غيكونوا دي كاري. ما غنسميهمش كاري بارفي، ولكن نقدر نكتبهم على شكل دي نومبر على بويسونس 2. واضح. 6 كيفاش يمكن لي نكتب على شكل ان نومبر على بويسونس 2؟ ساهله. شنو كنمشي ندير؟ لاحظ معايا كناخد لا راسين دو 6 و لو تو على بويسونس 2، وغيمشي ليا لا راسين مع الكاري وغتبقى عندي 6. 8 ايكالا لا راسين دو 8 لو تو على بويسونس 2. بلا ميم مانيير لا راسين دو 10 لو تو على بويسونس 2. الوغ دابا عندي اش؟ عندي لو شوا. نقدر نكتب اي نومبر سو فورم دان نومبر على بويسونس 2، ونقدر نكتب تو لي نومبر اللي هما اش؟ اللي هما غيكونوا باغ اكزومبل اونتيي، اولا نقدر يكونوا مثلا اونتي ديسيمو. نقدر نكتبهم مثلا على شكل اش؟ على شكل لا راسين دان نومبر لو تو على بويسونس 2. واضح. الوغ لا راسين غيفك لي واحد اش؟ واحد المشكله اللي كانت عندي قبل ما كنتش كنقدر نكتب 6 على شكل شي حاجه على بويسونس 2، ولكن دابا وليت كنقدر نكتب على سو فورم دان نومبر على بويسونس 2. لاحظ معايا شنو غنمشي ندير. غنرجع ليكزومبل ديالي. 5 غنكتب سو فورم 2 لا راسين دو 5 لو تو على بويسونس 2. وبلا ميم مانيير غناخد ا او كاري موان لا راسين دو 5 او كاري ايكال 0. واضح. اشنو عندي هنا؟ ليدونتيتي روماركابل نيميرو 3. الوغ a moins la racine de 5 facteur de a plus la racine de 5 égale à 0. عندي le produit égale à 0. Alors a moins la racine de 5 égale à 0, ou a plus la racine de 5 égale à 0. نقدر نحيد les parenthèses بحال. Donc a égale à quoi? Moins devient plus la racine de 5, ou a plus devient moins la racine de 5. واضح. alors بلا ميم مانيير لقيت بان ا عنده دو فالور ماشي اون سول فالور. واضح. دونك هاد لافوت اللي عندي هنايا، هاد الفيديو خصيصا باش نتفادى هاد لافوت، ما نبقاش نطيح في هاد لافوت. واضح. دونك توجور ملي كنلقى ا او كاري ايكال ان نومبر، دائما كنمشي سوا بلي كاري بارفي، اولا كنحاول ندير واحد ترانسفورماسيون، ولا كنشونجي ديك ليكريتور ديال دوك لي نومبر، كنكتبوها على سو فورم دان نومبر على بويسونس 2، وكنخدم بليدونتيتي روماركابل نيميرو 3، وكنلقى لي فالور دو ا. واضحه. نتمنى يكون الفيديو
مفهوم؟ وهذه راها مهمه بزاف، عطيتها وقتها باش نشرحها مزيان، راها مهمه بزاف. وان شاء الله الا ضبطتيها معايا دابا ان شاء الله ملي غندخلوا لو كور ديال لي زيكواسيون غنعاودهم بنفس الطريقه، وغتكون ديك الساعه انت متمكن منهم مزيان. يلا الله يعاونكم وبون شونس.